مرحبا، كيفكم؟ اليوم راح نعمل أعلمكم حركة الفسخ. سهلة، ما أخذت معي وقت. تعرفوا كيف عملتها؟ خليكم معانا لآخر الفيديو. شوفوا أنا كمان سويت حركة الفسخ، سهلة وبسيطة وما أخذت معي وقت. وهاي الحركة الثانية إلنا، خليكم لنهاية، وإذا حابين تشوفوها خليكم معنا لنهاية الفيديو. وهاي الحركة الثانية إذا حابين تعرفوا كيف عملناها خليكم معنا لنهاية الفيديو. وهي أنا كمان قدرت أعمل هاي الحركة. أنا كمان سويت هاي الحركة، بدي أوريكم كيف عملناها. وهلا بدي أوريكم كيف عملنا هاي الحركة. بتمنى تكونوا انبسطتوا معانا واشتركوا بقناتنا. حاجب، اعمل انك معصب، اعمل انك مش عاجبك، ابتسم، عصبي، استحي، ابتسمي، ارفعي حاجبك، ما بتعرف. اعملي انك شو انه مش، اعملي انه مش عاجبك. انا ما اعرف ولا شيء. ارفع حاجب، اعمل انك معصب، اعمل انك مش عاجبك، ابتسم، اضحكي، عصبي، استحي، ابتسمي، ارفعي حاجبك، ما بتعرف. اعملي انك شو انه مش، اعملي انه مش عاجبك. واقفين على اجر واحدة. انا ما اعرف ولا شيء. مع السلامة.